شكرا السيد العامل المحترم، السيد وزير التجهيز والنقل، السيد رئيس المجلس الإقليمي، السيد الكاتب العام المحترم، السادة البرلمانيون، إخواني وزملائي رؤساء الجماعات المحلية، الحضور الكريم. نود أيضا نحن كمنتخبون نرحب بكم السيد الوزير المحترم على تراب هذا الإقليم الفتي، ونثمن هذه الزيارة ونتمنى من الله سبحانه وتعالى أن تكون فاتحة خير علينا جميعا كساكنة هذا الإقليم، ونتمنى لكم التوفيق في مساركم العمل. كما نشكركم السيد الوزير على الكلمة اللي تناولتوها، وفعلا كنعتبروها كلمة كتفرح الساكنة ديال الإقليم. أما بالنسبة كذلك أشكركم على الشروحات والتوضيحات اللي كتخص هذا المجال ديال وزارة التجهيز واللوجستيك. أما بالنسبة للعرض اللي قدمه السيد المدير المحترم، كما كتعلموا السيد الوزير أنه عرض لا يشرف هذا الإقليم على مستوى وضعية الشبكة الطرقية. ففي الحقيقة زميلي السي حسين ما خلاناش فين نزيدو أكثر. السيد الوزير المحترم أن هذا الإقليم يفتقر إلى مجموعة من الحاجيات الأساسية، من بينها الطرق اللي كتعتبر في حد ذاتها يعني شرايين ديال التنمية، وكتجلى أيضا في فك العزلة والتواصل بين ساكنة الإقليم وتحسين ظروف المعيشة. فرغم كل المجهودات المبذولة من طرف المتدخلين سواء على السلطات الإقليمية عبر برامج ديال المبادرة الوطنية للتنمية البشرية، ولا على مستوى التهيئة الترابية، برنامج التهيئة الترابية، لكن ما زال الإقليم يعاني من مجموعات من التحديات والإكراهات في هذا المجال. السيد الوزير المحترم، عندي بعض الملاحظات. بالفعل بشرتنا بالخير على أن في نهاية هذه السنة إن شاء الله 2015 غادي يتم إنشاء مديرية ديال التجهيز والنقل. كنا بغينا نسولوك عليها، ولكن الحمد لله. علاش هذه المديرية؟ لأن باش تقاسم معنا الهموم والمشاكل ديال هذه الوطنية. نعم. بالنسبة للملاحظة الثانية، يعني الشبكة ديال الطرق بالإقليم، يعني ما غاديش نقولوا لا بأس بها، ولكن فيها المجموعة ديال الطرق لا زالت هشة ومتدهورة رغم كل المجهودات، لكن كيبقى المزيد من الجهود وتضافر الجهود من أجل البناء، لا على مستوى البناء ولا الإصلاح ولا الصيانة. أما دابا السيد الوزير غادي نهضر على المستوى ديال جماعة ولاد بوكر التي أنتمي إليها. بالفعل إخواني اللي سبقوني في الكلمة، لا السيد الرئيس ولا السي حسين السعيدي، قدمنا عدة طلبات من أجل تصنيف واحد الطريق ديال سكن والمطلوب الثاني السيد الوزير الطريق الذي يربط بين الطريق الجهوية 511 عين عمر عبر أولاد إسماعيل اللي كان مبرمج في PNR 2. حنا ملي كنتواصلوا مع المديرية ديالكم السيد الوزير المحترم كيقولوا بأن راه تعطات صفقة في هذا الشأن
ملي كنتواصلوا مع المديريه الاقليميه قالت لنا بان راه تعطات الصفقه لهذا الطريق على امتداد المسافه ديالها 15 كيلومتر ونص. واش دابا الصفقه اللي تندارت حاليا راه غير تهيئه معالي الوزير. حنا في لي وراق كنلقاو كونستريكسيون بناء. لا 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 اسمح لي 511 ثلاث بوبكر 511 اولاد عين عمر عبراء اولاد اسماعيل.